اغضب فإن الأرض تحني رأسها للغاضبين. اغضب ستلقى الأرض بركانا ويغدو صوتك الدامي نشيد المتعبين. اغضب فالأرض تحزن حين ترتجف النسور ويحتويها الخوف والحزن الدفين. الأرض تحزن حين يسترخي الرجال مع النهاية عاجزين. اغضب فإن العار يسكننا ويسرق من عيون الناس لون الفرح، يقتل في جوانحنا الحنين. ارفض زمان العهر والمجد المدنس تحت أقدام الطغاة المعتدين. اغضب فإنك إن ركعت اليوم سوف تظل تركع بعد آلاف السنين. اغضب فإن الناس حولك نائمون وكاذبون وعاهرون ومنتشون بسكرة العجز المهين. اغضب إذا صليت أو عانقت كعبتك الشريفة مثل كل المؤمنين. اغضب فإن الله لا يرضى الهوان لأمة كانت ورب الناس خير العالمين. فالله لم يخلق شعوبا تستكين. اغضب إذا لاحت أمامك سورة الكهان يبتسمون والدنيا خراب والمدى وطن حزين. اغضب إذا لملمت وجهك بين أشلاء الشظايا وانتزعت الحلم كي يبقى على وجه الرجال الصامدين. اغضب إذا ارتدعت عيونك والدماء السود تجري في مآقي الجائعين. إذا لاحت أمامك أمة مقهورة خرجت من التاريخ، باعت كل شيء، كل أرض، كل عرض، كل دين. ولا تترك رفاتك جيفة سوداء كفنها عويل مودعين. اجعل من الجسد النحيل قذيفة ترتج أركان الضلال ويشرق الحق المبين. اغضب فإنك إن تركت الأرض عارية يضاجعها المقامر والمخنث والعميم، سترى زمان العهر يغتصب الصغار ويفسد الأجيال جيلا بعد جيل، وترى النهاية أمة مغلوبة ما بين ليل البطش والقهر الطويل. كيف استباح الشر أرضك واستباح العهر عرضك واستباح الذئب قبرك واستباحك في الورى ظلم الطغاة الطامعين. اغضب إذا شاهدت كهان العروبة كل محتال تخفى شات تجمعهم سيوف من ورى. اغضب ككل الصاخبين فإن مدائن الموت تضج الآن بالأحياء ماتوا عندما سقطت خيول الحلم وانسحقت أمام المعتدين. اغضب إذا لاحت أمامك صورة الأطفال ولو غابت سنين. الأرض تنكر كل فرع عاجز تلقيه في صمت تكفنه الرياح بلا دموع أو أنين. الأرض تكره كل قلب جاحد وتحب عشاق الحياة وكل عزم لا يلين. فالأرض تركع تحت أقدام الشهيد وتنحني وتقبل الدم الجسور وقد تساقط كالندى وتسابق الضوءان ضوء القبر في ضوء الجبين. اغضب فإن بداية الأشياء أولها الغضب ونهاية الأشياء آخرها الغضب. والأرض أولى بالغضب، سافرت في كل العصور وما رأيت سوى العجب، شاهدت أقدار الشعوب سيوف عار من خشب، ورأيت حربا بالكلام وبالأسف